اهم شيء، شوف انت صاير معك شيء قبل مرة تنويم مغناطيسي؟ نايم تنويم مغناطيسي شيء؟ لا لا ولا مرة. عندك كاستين؟ كاستين شاي؟ هلا هون عندي كاستين ازاز بس مش شاي. بيشبهوا بعض؟ جيبهم جيبهم اعمل لك تنويم مغناطيسي. هات نشوف نعمل معنا تنويم. يلا. انتبهوا لي انتوا على ال triple وال double، بلاش ما يشمطوا مع الكاسات. الله ينام. Triple ثكلتكم الآلهة triple. حنين thank you، شاشة thank you. وينكم جحفلة على ال triple؟ آخر ثواني ما في حدا هنيك. انتبهوا يا جماعة عم ببلفنا هون. شو لابس تحت الجاكيت كنزة؟ كنزي كنزي، يلا ايش بدك قول لي. تحت الجاكيت. لا برد اخي. لا ما مشي الحال سحر بجاكيتك، نومك تقيل، بصير تقيل. فوت كنزة، فوت كاسة تحت الكنزة وحطها هيك. شوف المقلب اللي بدي اسويه. لا لا مو مقلب، على اصلي سحر. وين ارفع لفوق لنشوفها. سميكة وريها الكنزة عشان ما تنشق. لا لا سميكي سميكي. سميكة كثير؟ ماشي. لا مش كثير. جيب الكاسة الثانية. تعمل لي صدر؟ لا لا والله نزلها لتحت اذا بدك شوي. إيه، حط الكاسة الثانية فوق، يعني بيكون بس حطها من الطرف المسكر، ها مو من الطرف المفتوح. Okay. عشان ما يصير لك شيء تنكسر. وين الكاسة الثانية؟ حطها من فوق الكاسة الثانية من برا الكنزة. ايه ايه. كل ما بقول لك كل ما بقول لك كلمة على مهل بتدق شوي شوي الكاستين ببعض، كل ما بقول لك اسرع بتدق باسرع، وبضلك مركز بعيوني. انسى الجولة خلص، حتى لو اخذت، حتى لو ربحت انا انسى، او ربحت انت. تامر شو اسمك؟ تامر. بدك تدق يا اخي، بدك تدق انت وعم انا عم بحكيك، دق دق بالكاسات ببعضها. يلا. يعني هيك ها، يعني هي كاسه، تخيل هي كاسه ها هيك. خلص يا عم بخبط عم بخبط. ضلك عم تدق الكاسه هيك، عرفت شلون؟ بدك طلع بعيوني، طلع بالكومنتات مشان الله، طلع بالكومنتات. يلا يا هني بعيونك يلا. حاس نساني السحر، خليك انت بس مركز، طلع بعيوني ولا يغيب نظرك. لا خسرنا الجولة مش عارف كيف. لا والله والله مو مشان الجولة، هلا بفصل الجولة بعمل لك السحر بدون جولة. يلا. تذكر شو احلى شيء صار معك هذا الاسبوع؟ Okay. شيء بخص، شيء بخص ذكر او انثى، دق باسرع تامر، اسرع هيك، كل ما يزيد الرتم دق اسرع. شوش يا شوش. شد الكنزة منيح. شادد. شو احلى شيء صار معك بهذا الشهر؟ احكيه ولا افكر فيه بس؟ لا احكي اخر شيء بسألك انا. طيب احلى شيء صار معي هذا الشهر، سافرت على قبرص، جيت اشوف اهلي يعني. يا اخي انت ليش مخك سميك؟ قلت لك لا تحكي اخر شيء بسألك انا. طب خلص في شيء ثاني غيره. Okay يلا. شو اكثر اكله بتحبها؟ Okay. شو الشيء اللي بخليك سعيد؟ Okay. عم تفكر فيهم صح؟ شو الشيء اللي بزعلك؟ اسرع اسرع دق اسرع، خلي صوت الكاسه تركز فيه، يعني يكون اعلى من صوتي. شو الشيء اللي بتعبك؟ شو الشيء اللي بخوفك؟ شو الشيء فكرت سحر ايه. هلا بنرجع لاول شيء. شو الشيء اللي خلاك تكون مبسوط هذا الاسبوع؟ فيك تحكي فيك ما تحكي، بس دق اسرع دق اسرع اقوى اقوى. السفر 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 على قبرص. السفر على قبرص. شو اكثر اكله بتحبها؟ الملفوف حاليا. ملفوف حاليا، بحب الملفوف. بس عم طلب اكل رح ينام الزلمه، شو بكون؟ شو الشيء اللي خلاك مبسوط هاي السنة؟ الشهرة يا أخي، الحب الحب الحب. شو الشيء، شو السؤال اللي سألناه يا؟ شو السؤال اللي سألناه يا؟ آخر شيء اخترت يعني مو مشان انا، مو مشان افوز، بس السحر اهم. تومي من شيء ان سكرتك الالهة، ترى اذا بيكون قدامي بكون نايم من نص ساعة. هو حاجة تدق بالكاسة. شيل شيل الكاسة اشوف، ارجيني. ارفع الكنزة. okay. شو؟ برافو عليك، برافو عليك، انت طلعت ما حدا بينومك مغناطيسيا. انومك انا مغناطيسيا بكتير اسرع من هيك. شلون؟ جيب اي كاسه عندك. ايه. جيب جيب كاسه. مرة. لا لا لا، جيب جيب بس كاسه عشان اقول لك شو تساوي. جيب كاسه وحط فيها شوية مي، شوي للنص مي، كاسه وحط فيها للنص مي. okay يلا وغيره. هاي طريقة، بس ادم هاي طريقه راح اعلمك اياها، واطلب من المصممين ما حدا يصممها ولا يصورها ولا يحطها باي محل، لانه بيني وبينك عشان تسويها بغيري. يا رب ما يمشي الحال قنينة؟ لا لا بكاسه، او فرجيني القنينه اللي معك، ارفعها لفوق اشوف. القنينة بالمطبخ على هاتين، روح جيب، يلا رح جيب كاسة. يلا كاسه حط فيها مي، مش مهم. جماعة هذا خطير التنويم المغناطيسي، واللي بده اللي بده اللي بده اسا بما يجيب ادهم، جيبوا كاسة حطوا فيها مي، حاعملكم اياها بسرعة. حطوا اعملوا مع ادهم، واللي بيعمل بعد ما يخلص ادهم قولوا لي شو حسيتوا، شو جربتوا، شو عملتوا. okay يلا كلكم حطوا كاسة فيها مي. جماعتي هون وجماعة ادهم، كاسة فيها مي، كلكم مع بعض خلينا نجرب. يلا مش مهم، شيلوا ايدكم اسا عن التكبيس وامسكوا الكاسة. okay شيل الكاسة. okay ارفع لي الكاسة على مستوى الصدر هون. okay بدي منك، بدي منك تمسك، تحط اصبعك هذا البنصر، حطه بقلب الكاس، بقلب الكاس، وحرك، حرك خفيف، حرك على الخفيف، وبدي اسالك اسئلة بدك تجاوبني بسرعة. ماشي. okay okay. ادهم شو كنيتك؟ حمدان. اسم الاخ الكبير؟ انس. من اي مدينة انت بالاصل؟ دمشق. لون الشعر؟ اسود. طولك كم؟ لا لون شعرك مش اسود، يعني قريب للاسود، درجات الاسود. okay لازم تجاوب بصراحة. okay غير هيك، قلنا من اي مدينة بالاصل؟ دمشق. دمشق. اصبعك في المي. طيب المي لوين؟ من دمشق. مواليد اي مدينة؟ دمشق. اي باي عمر كنت بتركيا؟ 16. كم سنة صار لك في تركيا؟ 12. قديش طولك؟ 190. نمرة صباطك؟ نمرة صباطي 43. ال shirt اسا اللي بتلبسه اسا بالوقت الحالي؟ هلا medium. medium. okay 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 okay. طيب ادهم، اي ساعات بتنام الصبح؟ بتنام بالليل عفوا؟ يعني بعد صلاة الصبح. بعد صلاة الصبح، معناته هي بالصبح النومة. وين بتفيق؟ قبل صلاة العصر. قبل صلاة العصر. okay. اخر مرة بكيت فيها؟ من يومين ضيعت 500. اخر مرة حبيت فيها؟ ماني متذكر. okay طيب اخر ثلاث اسئلة رح اسالك اياها كثير بسرعة، بدي تشد بدي تشد السرعة كثير بالكاسه. okay okay. ادهم عامل اي عملية تجميل؟ لا. اخر مرة قصيت شعرك وينتا؟ من شي 3 اشهر. قديش عمرك صار اليوم بالمضمون؟ يوم بالمضمون. خلي اصبعك بالمي، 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 اصبعك بالمي، بسرعة بسرعة بسرعة. قديش صار عمرك؟ 19. لا عن جد خلي اصبعك بالمي. عن جد 19. لا لا عن جد قديش صار عمرك؟ شو شكرا. البيولوجي، البيولوجي 19. قديش اليوم عمرك؟ ادهم لازم تجاوب صراحة. تذكرت انا، هي والله تذكرت. عمرك 28 وقاعد تلعب بالمي؟ عمرك 28 تلعب بالمي يا زلمة، اكبر اكبر. خربت علي، خربت علي يا زلمة. انا اللعبة اللي كنت عم لعبك اياها التنويم المغناطيسي، اخر شيء لما تدق بسرعة بقى بتكون مشوقة الكنزه عندك، بكون صار في دائرة بالكنزه، بس انت كنزتك سميكة ما انشقت. كان لازم بالصيفيه العبك اياها هي. يا كشفوا لك المقلب بال comments، انا ما كنتش اقرا comments. انا تذكرتها تذكرتها. انا كنت طالب من الكل يعملها معك على فكرة، يمسكوا كاسات مي. كان جاب، مين جاب كاسة مي معي شوف؟ بالله عليكم مين جاب كاسة مي؟ مين جاب كاسة مي منكم؟ يعترف. انا متت مت بشو؟ صعب اكتب لك، بس شوفوا ما لعبت بالمي هذا لانه عطشان، كنت بدي اشرب مي، عشان هيك ما كنت عم حرك اصبعتي. انا قد ايه رح نطلع من ال A1 يا جماعة، لسه 7 دقائق. حدا يضرب له شي قصة ب20,000 تبرعوا. احنا بعدنا بال A1 يعني ولا شو؟ لا لا شوف انت وين؟ انت بال top العربي؟ والله ما بعرف، والله مرة بنتبه لهي الشغلات. والله ما بعرف انت وين. يعني هو شلون صدق تنويم مغناطيسي؟ كان بدي اياها تنشق الكنزه بس ما انشقت. انا بال A1، انا عم بسمعك وقاعد عم بضحك على الاخر، حاسس انه في اشي فذكرتني فيها هاي. انا بال A1. okay. بستنى اشياء عميقة، يعني عميقة، وهون ما تستنوا شيء، ما تشوفوا شيء عميق. نرجع للاشتراك يا جماعة، شكله ما حدا بده يروح لا رحله على المالديف، ولا حدا بده يروح يتعلم شطف ارض الديار بسوريا، ولا حدا بده يصيم، ولا حدا بيتعلم كيف بده يصير المكدوس السوري. بالاضافة كمان رح اعلمكم خلطه التوميه، التوميه تبع الشاورما السورية. جاهزين؟ لسه معكم 15 ثانية. زدتوا قفاز حكيتكم، ما حدا معه قفاز كمان؟ لا قفازات ولا A1 مع مشاهير ال top العربي. حلو حلو حلو. تصيروا تساعدوني تفهموني كيف الواحد بيرتفع اكثر واكثر بالتيك توك. بحاول افهم ولا مرة بتزبط. يعني لقمنا وما لقمنا ويا كتر ما لقمنا. كأنه لازم انا وياك نجمع قوتنا ونلعب رباعي، ما بصير نلعب ضد بعض. هو يعني في رباعي، في حد فايت حتى نشوف. يعني شوف في فيفيان، في احمد السالم، في ايمان، في خالد، في مش عارف. جيب جيب، انا ما بفرق لي. ايمان جو واحد. بطاطا وعدس وعجين مقطع بيكون والله طيب. الرسائل طقطوه عنكم، طقطوه. ايش طقطوه؟ شو فيه؟ هذا بيجي سلق وحمص وبطاطا وخل وما بعرف شو. سلق وبطاطا خل؟ لا. فركة شو؟ فركة أدان. هاي بالمدرسة كانوا يطعمونا إياها كثير. خلاص ارحموني، عاملة دايت جوعان. هاي لا يا يمكن، بس انا مش ماكلها. لازم إذا مدرسة خاصة ما بطعموكم إياها، بس مدارس عامة. خاصة يعني أهلية مش حكومية قصدك؟ ايه. okay. مدارس خاصة يدفع على مصاري. ما بطعموناش بالمدارس الخاصة عندنا الأهلية، شو بيساووا؟ بحطوا لنا كافيتيريا بنشتري منها بمصاري. بس هيك. لا لا، احنا المدارس الحكومية تفوت هيك، أول ما تفوت تاكل مفركة أدام، تضلك طالع على الصف. شكلك ماكلها كثير يا أدم. إيه، حسب إذا كنت متأخر. فاهم فاهم عليك، فاهم عليك. انا شو احنا برفع لك ايديك، بتوقف على اللوح وبشنطك بالمسطره على رجليك. خلقة هذيك حنينو، thank you. نزلت عصي كمان، نزلت عصي هي حسب شو بتعمل. ما في رسوم، ما في رسوم يا بعرف شو اسمك، بس ما في رسوم وقت التسجيل. هذا link. تفضلوا، في 44 شخص من برا عم يتفرجوا لك. فوتوا والله برد برا، فوتوا تفضلوا تفضلوا. كيف تقدر تعرف انه في ناس من برا عم يتفرجوا؟ عم يكتبوا لي فوق، هي ميزة جديدة شكله. والله. انا معلمة ابتدائي، بتضربي شي الطلاب اذا عذبوكي؟ Fake هذا، ما في، ما في. ادهم link قسمه ونصيب ما فيه ما في على التسجيل رسوم، صح؟ لا لا. لا مجاني. لا، ما في. مجاني. مثل اي رابط بحطوا له. يا جماعة ال triple، حدا شوفوا اخر 3 ثواني حدا يضرب طيارة بنسبقهم بال score، اذا ما جحفلوا هن، اذا ما خربطوا لنا الخطة. جرب اللحم بالبرقوق. عن طريق التسجيل او ارسلي في عندهم، اذا بتدخلي على شوش. الله يسعدك. موضوع الضرب بالمدارس يا جماعة بسوريا، يعني ما كانوا يضربونا يكسرونا من القتل، مسدود. يعني بهدلنا، عيط علينا بعدين، يعني متابعين صفحة قسم ونصيب. بعدين لازم الاستاذ يكون في عنده متابعين كثير. ارسلي عليها بالانستغرام. كنا اعدادي وقت هذا الحكي، يعني ما كانوا يضربونا نحن وصغار. شكرا على الاستماع يعني. خلص للامانة احنا ما في عندنا ضرب بالمدارس ابدا، ممنوع. عندنا بيرفعوا قضايا على اللي بيضرب، بيطلعوه من المدرسة. الاساتذة اللي كانوا يضربونا كنا نحبهم نحن، يعني ما كنا نتضايق منهم. ها الاهالي عندنا بيوافقوش على هيك شيء. نحن عنا اذا ما نحن عنا بيروحوا الاهل على المدرسة بيقول له ما عم يكتب وظائف، الاستاذ ليش ما عم تضربه؟ بيرجع اكل قتله، مين ضربك؟ الاستاذ. بيروح بيتخانقوا مع الاستاذ، عرفت شلون؟ thank you ام الرور، ميرسي والله ميرسي كورة. يا مالي قلبي لا. يعني رح نخسر نرجع الجولة الثانية. انت على فكرة انت اول واحد لعبت معه هلا. والله وانت اول واحد، انا لعبت قبلك مع ناس بالعشوائي بس جولة واحدة. فريد فريد هالجاكيت لعبنا دق شطرنج نتسلى. يلا. يا صديقي. من اول ال live هنيدي يلعبوا عليها شطرنج. قلت لهم شيش بيش طاولة. شيش بيش تلعب طاولة. تلعب طاولة ادهم؟ بتعرف شو يعني شيش بيش؟ 5 6. برافو عليك. یک، دو، سه، چهار، پنج، شیش، هفت، هشت، نه، 10، 11، 12، 13، 14، 15.